السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده معانا مكرونة المستعجلين. مش هتاخد منك وقت في المطبخ خالص. هنجيب حلة على النار وهنحط فيها مية لسلق المكرونة، هنسيبها تغلي، وبعد كده لما تغلي هنحط فيها ملح ومعلقة من الزيت. معانا كيس مكرونة العادي. بعد كده هجيب حلة على النار فاضية، وهجيب معانا شوية من الزيت ومعلقة من التوم المفروم. بعد كده هقعد اقلب في التوم لحد ما يطلع ريحته، وهجيب طماطم مضروبه في الخلاط ومعلقه من الصلصه، صلصه الطماطم، يا هجيب صلصه معموله في البيت. بعد كده معايا طاسه على النار هحط فيها 2 من البصل، بصلتين متقطعه معايا بالقشاره تقطيعه خفيفه. تقولي ده انت هتعمليها لبصله الكشري المصري. نجيب معايا الطاسه، احط فيها زيت غزير وهحط فيها البصل معانا يتحمر. بعد كده هتكون المكرونة معانا اتسلقت 7 دقايق سلق بس، وبعد ما تتسلق 7 دقايق هقوم مصفية المية بتاعتها وهقوم سايباها على جنب. بعد كده لما التوم يطلع ريحته هجيب الطماطم معانا او زي ما قلت لحضراتكم. بعد كده هجيب مغرفتين من مية المكرونة وهي بتتسلق قبل ما اصفيها، واحط فيها على الطماطم واحطها على الطماطم، واحط البهارات بتاعتنا، ملح وكزبرة، وممكن احط شوية من السكر، انا ما حطيتش، براحتك. وهنجيب معانا على الصلصة بتاعتنا شوية من زيت البصلة اللي انا قلت فيها البصلة. لو لقيتي الصلصة معاكي بسيطة ممكن تزودي، لو لقيتها كويسة على حسب ما انت هتعملي الكمية بتاعتك. بعد كده بعد ما اخلص البصل قلي شو، لما الاقي الصلصة بتاعتنا خدت ودت مع بعضها، اروح منزلاها على الطماطم ومقلباها وسايباها شوية. بعد كده حطيت البهارات معانا كده خلاص. بعد كده البصل خلص معانا، وبعد كده هقوم جايبة طبق معانا ومحضرة فيه المكرونة بتاعتنا، وحط عليها شوية من الصلصة زي ما انا مقدمها لحضراتكم كده. جميلة جدا، طعمها رهيب، مش وحشة خالص، وسهلة وسريعة، وزي ما بقولوا مكرونة المستعجلين. لو وصلتوا لحد هنا ما تنسوش تدعموني بلايك وتدعوا لي دعوة حلوة من القلب بصلاح الحال، وتشتركوا في القناة عشان القناة مش هتكبر غير بيكم. ونصلي على الحبيب صلى الله عليه وسلم، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. وفي أمان الله، وأشوفكم في فيديو جديد.